السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد الشامي يحييكم. إن شاء الله بإذن الله بدأت قناتي على اليوتيوب باسم محمد الشامي. إن شاء الله لينك القناة هيبقى موجود في صندوق الوصف. أتمنى أنكم تشتركوا في القناة، سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. إن شاء الله بإذن الله فيديوهات جديدة حصرية ومعلومات جديدة. إن شاء الله تابعوني وأتمنى لكم كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. معاكم صلاح من قناة هوم ديكور. هو الشغل اللي احنا هنعمله ده الفيديو دوت يعني هو قد ممكن ما يعجبش البعض وممكن يعجب ناس تانية، ولكن هي الفكرة دي فكرة السايبرات. كافيهات النت او شغل السايبرات او كافيهات النت ده الشغل ده بيتعمل في الاماكن دي، وفي ناس مش فاهمه هو بيتعمل ازاي. هو احنا هنكرطش الالوانات كلها على الحيطه وهنشوف شكلها ايه في الاخر. طبعا انا عارف شكلها، بس انتوا زي ما شفتوا في الصوره في الفيديو في بدايه الفيديو هو ده الشكل، شغل طرطشه الالوان على الحيطه. بس احنا هنعملها بطريقه مختلفه. احنا هنطرطش على لون غامق، في ناس عملتها على لون ابيض، اصفر، احمر فاتح، لكن احنا هنطرطشها على الاسود. هو الشغل ده منتشر في الكافيهات او القهاوي، كافيهات النت والكلام ده كله، السايبر زي ما بنقول. فتعالوا كده شوفوا الشغل ده هنعمله ازاي. طبعا بعد ما احنا بنطرطش، عشان انا ما قلتش لما بصور لو انا ما قلتش، بعد ما بنطرطش الالوانات كتير على اللون الاسود، ممكن تعمله في جنب على فكره، مش هيبقى شكله يعني مش هيبقى وحش، يعني مش بطلوا كويس، شكل كويس. ممكن يعجبك الشغل ده وممكن ما يعجبكش. انا في القناه دي بقدم محتوى قد يعجب البعض وممكن ما يعجبش كل الناس يعني، بس انا بديكوا كل الافكار وكل الحالات. ايه اللي يعجبك ايه اللي ما يعجبكش دي بتاعتك مش بتاعتي. ممكن الديكور اللي انا بعمله ده ما يكونش عاجبني، بس انا بديكوا كل الحالات وكل الافكار وانت اللي بتختار في النهايه، عشان ما حدش يكون فاهم ان هي دي اذواقي او لا. انا بديك افكار كتير وانت اختار اللي انت عايزه. الموضوع ده بتاعك انت مش بتاعك. فاحنا هندهن اسود وهنطرطش بلاستيك بايدينا وبالفرشه زي ما شفتوا قبل كده في الفيديو. هنطرطش البلاستيك احمر وازرق واصفر واسود، هنطرطش الوانات كتيره وابيض. ممكن عايز تحط ترش جليتر عليه مفيش مشكله، ممكن ترش جليتر عليه. وده الشغل اللي بيتعمل في الكافيهات النت والقهاوي العاديه. الشغل ده منتشر في الاماكن ديت، وفي ناس بتقول لي احنا مش عارفين هو بيتعمل ازاي بيتقطعش الكلام ده. فتعالوا كده شوفوا معايا الفيديو ده. هنطرطش البلاستيك على الحيطه. تابع الفيديو. استنى قبل ما تتابع الفيديو، بعد ما بتطرطش كل الكلام ده كله على الحيطه زي ما انتم هتشوفوا في الفيديو، بتدهن وش ورنيش مائي، وش ورنيش مائي او وش سيلر على حسب زي ما انت بتحب. لو حابب ان هو يكون بيغرق او بيلمع قوي ممكن تدهنه ورنيش مائي. ورنيش مائي بيلمع، ورنيش بيتخفف الميه، تدهن بيه الشغل ده خالص عشان يثبت لك الالوانات دي ما تبقعش في هدوء او في ايدك، او بتديله وش سيلر. السيلر هو الورنيش برضه، بس ورنيش مطفي مش بيلمع. تابع الفيديو.